Salut إخوان، كيفاش تكونوا بخير؟ اليوم جيت بارطاجي معكم واحد التمرين في لا ترانزيستور. فوالا دونك ليكزارسيس المطلوب منه هو الكالكول ديال لو طونسيون اونتر البورن ديال اونتر الترانزيستور، يعني في سي او. دونك هذا هو في سي او اللي بغينا نحسبو. دونك اول حاجه باش نعرفوا كيفاش غنحسبوا هاد لو طونسيون في سي او، خاصنا نختار اول حاجه لاماي اللي غنخدموا عليها. وهاد لاماي كبير طبيعي خص يكون عندنا لي كونطور يكونوا لي دوني، يعني ابارتيغ هاد لي دوني خصنا نحسبوا هاد في سي او. وكيف ما كتشوفوا هاد الشمية هادي عندنا لاليمونطاسيون في سي سي ايكال 20 فولت، عندنا لا ريزيستانس ار سي، le tension entre les bandes de résistance VCE, voilà, ou voilà, on a le courant IB, donc adna la tension de la diode, donc la tension de la diode هو VBE égale à 0,6 مزيان. دونك الحاجة كيف ما قلنا هو خصنا نختارو بعدا لاماي اللي نخدمو عليها. واش نختارو هاد لامايل هادي ولا غنختارو اوتر مايل؟ الا اختارينا هاد لامايل هادي نحاول نبينها لكم في الشكل، يعني هادي هي ار سي، هذا هو الترانزستور ديالنا. فوالا دونك هاد الفلاش كندور عليها الحق باش نبين لا ناتور ديال لو ترانزستور. فوالا دونك هذه هي اي بي. فوالا دونك هنا عندنا اي سي، وهذه هي في سي سي. دونك الا جينا خدمنا بهاد لامايل هادي لو طونسون ايسي ما عندناش. داكوغ وكيفاش غادي نحسبوها؟ اول حاجه لامايل اللي غادي نخدمو بها ماشي هي هادي، دونك هادي هي لامايل اللي نخدمو بها، هي هادي. دونك الا كان عندنا دونك هي هادي، يعني هذا غيكون عندنا هو في سي سي بويسكو الكور كيعطي. دونك غيكون عندنا هذا هو لو سونس ديال لو طونسيون اونتر بون دو ريزيستانس ار بي اللي هو يو بي، سموه يو بي. فوالا وعندنا لو طونسيون دو لا ديود اللي هو هذا في بي ايكالا 0,6. داكوغ دونك نطبقو لا مال هنايا. دونك غنطبقو لوان مايل. شنو كيعطيني لوان مايل؟ عندنا غناخدو لو سونس ديالنا هو هذا لو سونس بوزيتيف، فوالا، اللي مع الفلاش اللي مع لو سونس ديال اللي مع نفس المنحى لو سين بلس، العكس المنحى راه سين موان. دونك في سي سي عندنا نفس الاتجاه، عندنا لو طونسيون ديال لو طونسيون ديال لا ريزيستانس ار بي معكسه مع لو سونس ديال لو سونس اللي خدينا، يعني موان في بي. مزيان. عاد عاد لو طونسيون ديال لا ديود في بي ايكالا زيرو. دونك الهدف من هاد الشي هذا هو شنو؟ هو نلقى انايا في بي. دونك الا لقيت انايا في بي ياك، حيت عندي انايا في بي ايكالا كوا ايكالا ار بي فوا اي بي. مزيان. الا لقيت اي بي راه غيسهل عليا نحسب اي سي. علاش؟ لحقاش عندي ار سي ياك، و اي سي غنجدو من العلاقه ديال ان اي سي ايكالا بيتا اي بي، وغنكون ديجا حسبت اي بي من هاد لا مايل هادي. دونك اول حاجه غنمشيو نقلبو عليها ونقلبو لا طونسيون اي بي في بي عفوا، يعني في بي ايكالا دونك افيك لو سين موان، دونك غتولي عندنا هي في سي سي moins VBE. Application numérique, VCC égale à 20 volts, VBE égale à 0,6.
6. يعني شحال كتساوي لينا؟ هي 19.4 فولت. هذه هي في بي. دابا لقينا حنا دابا الطونسون اي بي. دونك لا جينا دونك لو طونسون اللي بغينا نقلبو هو هذا، هو في سي او. دونك نجي نطبق على لوان د مايل، حيت اللي كان عندي مشكل في هاد لا مايل هادي هو لو كورو اي سي. دونك اي سي نقدر نجبدو غير من هنا. الوغ تتولي عندي دونك جينا طبقنا لوا د مايل نفس الحاجه، ناخدو السون زيرو بوزيتيف، غيولي عندنا في سي سي موان ار سي فوا اي سي موان في بي او ايكالا زيرو. دونك في بي او دونك اللي كانت موان تولي بليس في سي سي، هنا عندنا بليس دونك موان ار سي فوا اي سي. اي سي شنو قلنا غنديرو ليها؟ هي في سي سي موان ار سي هي بيتا فوا اي بي. مزيان. دونك اي بي شنو هي؟ موان ار سي فوا بيتا، و اي بي غناخدوها من هاد العلاقه هادي، حيت هادي كتساوي لنا هي ار بي فوا اي بي. هي تولي عندنا هي في بي. الا خرجنا اي بي من هاد العلاقه تولي عندنا هي في بي سور ار بي. دونك هذا هو لو طونسون اللي كنقلبو عليه. ابليكاسيون نيميريك، يولي عندنا في بي او ايكالا في سي سي ايكالا 20 ار سي ايكالا في المعطيات عطينا كيساوي لنا 33 كيلو اون. دونك ضروري خصنا نحولوها فين؟ دونك عندنا 10 على بيسونس 3 نحولوها لأوم. كلشي نحولوه لأوم فوا بيتا اللي هي 300. ها هي فوا في بي ديجا حسبناه هو 19.4 سور ار بي. عندنا هي ار بي عندنا هي 20 ميكرو اوم. دونك باش نحولو لأوم غيولي عندنا هو 10 على بويسونس 6. دونك كاين واحد فوالا. دونك هادشي كامل برودوي. دونك نقدرو نسامبليفيو هاد 10 على بويسونس 3 مع هاد لو 6 هذا. هادي بقى عندنا شنو؟ كالكول نيميريك. دونك عندنا 20 موان شحال؟ موان 3 فوا 300 ياك فوا 19.4. وهاد بقات لينا عندنا شحال بقات عندنا بقات عندنا هنايا 10 على بيسونس 3. دونك غتطلع الفوق غتولي عندنا فوا 0.001. مزيان. دونك نحاولو نتأكدو من فوالا. دونك غير هادي باش هنا نجيو نديرو الأقواس هي 19.4 فوا 0.001 sur 20. Voilà. Il y a le tension égale à 9, 10. Le tension égale à 10,39 volts. Donc هذا هو في بي اي اللي بغينا نحسب. دونك كنتمنى التمرين فهمتو شويه. اللي بغى نشرح الكور ماشي مشكل، غير دومونديو عليه تحت كومونتير. شكرا. بون شانس.